السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواننا المشاهدين، منذ فترة صورنا هذه الخلية، خلية تقليدية أمسكت بهذا الطرد، وكانت ملكتها جميلة جدا، لونها تميل إلى الأصفر. فلم يكن عندي صندوق، جعلتها في هذا الأنبوب وعدلته بما يمكن أن يكون خلية، وها هو الآن أمامكم خلية قوية جدا. كان الشمع بالقرب من الباب، فغيرنا الباب فأصبح الشمع من الخلف، وأتينا بالباب إلى الأمام، وبعد ذلك اتجه بناء الشمع إلى الباب مباشرة مرة أخرى إلى أن وصل إلى القرب من الباب مرة أخرى. وهذا هو الباب، كان هكذا، كان ملتصقا الشمع كما ترون بالباب، فغيرنا الشمع وأصبح الشمع من الخلف، فاتجه النحل ببناء الشمع إلى الباب مباشرة بسرعة. والآن لم يبقى من البناء إلا قدر الشبر تقريبا. من مميزات هذه الخلية، خلية يتطور بسرعة لأن مكانها ضيق، والنحل يحب الضغط دائما، فهو يساعده في بناء الشمع والمحافظة على درجات الحرارة داخل الخلية. وأنا دائما ألاحظ أنه في حال لا يأتي الخلايا بحبوب اللقاح، ولكن أرى هذه الخلية تأتي بحبوب اللقاح، عندما لا تأتي أي خلية أخرى تأتي هذه الخلية بحبوب اللقاح. ولأن الشمع من بنائه من الأساس إلى الأخير أصبح حجم النحل مختلفا عن أحجام النحل الأخرى في المنحل. حتى في زمن أتيت بهذا النحل لم يكن حجمه بهذا الكبر، ولذلك إن نظرية تغير الحجم بتغير العيون السداسية نظرية سليمة، وأصبح حجم النحل أكبر مقارنة بالنحل الموجود في المنحل، وهو من نفس النوعية كرنيولي. والنحل أصبح نشطا أكثر منهم، والملكة نفس الملكة التي أتيت بها عندما أمسكتها لم يتغير لحد الآن. فأريد أن أجمع من هذه الخلية الملكات، لأنها خلية هادئة جدا. يعني عندما أتيت بها لم يكن بهذا الهدوء، والآن كما ترون يعني لا يهجم أبدا. وهذا أظنه يرجع إلى أن النحل يتغير في بيئته الطبيعية، وأن شراسة النحل متعلق بالمكان والأجواء التي يكون فيها. لذلك أيها الإخوة، النحل عندما يرجع إلى بيئته الطبيعية يتغير كليا في النشاط، في الحجم، حتى في الرائحة. انظروا إلى لون الشمع، لونه أبيض ساطع. انظروا أيها الإخوة، لون جميل جدا. انظروا،
وما زال يبني باتجاه الباب. انظروا إلى الحجم أيها الإخوة، نحل جميل جدا. وعندما غيرنا الباب كان هدفنا هو البناء باتجاه الباب مباشرة بعد التغيير، وهذا ما حصل، وأصبح يبني بسرعة باتجاه الباب. وجعلنا عليه عاسلة، وما زال يبني بالعاسلة الزجاجية هنا، ولكنه لم يملأ الزجاجة بعد، لأنه في الأسفل بقي عمل، وأملنا إذا ملئ الأسفل يملأ الزجاجة في الأعلى أيضا. وهذا النحل كما قلنا تغير سلوكه عندما وضعناه في هذا الأنبوب، فكان شرسا وتغير مع الزمن، ولون الشمع والنشاط وجلب حبوب اللقاح، كل هذه الأمور إيجابية جدا مع هذه الخلية. لذلك النحل يتغير بتغير المكان وتغير الأجواء وحتى في الأحجام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.